Digastric muscle. ابعد وحده بيهن هذا وياها. من بعدها يجن ال stylo muscle. الثلاث muscle ات يكونن. هاي اول وحده، ها وياها tendon مالت هذا مبين جوا، more lateral. ها وياها صغيرة tendon ونازل لي جوا. ما عليه بال digastric. Digastric ها وياها ال digastric، فوق ال digastric هي تكون more lateral. يا هي ال stylohyoid muscle. اللي من بعدها بال middle تجي ها وياها، ها وياها يا muscle هذه، هاي ال styloglossus muscle. واضحة؟ Styloglossus muscle. وبعد وحدة ها وياها اللي هي stylopharyngeal muscle، pharyngeus muscle. هذه بقت وحدة اللي فوق، نزل شوي. هذه tensor veli palatini، tensor veli palatini muscle هذه. زين، نجي من هذا الصوب. هاي digastric muscle، قلنا عليها digastric muscle. هنا راح يصير عندنا variation شويه. هذه stylohyoid muscle، والثانية stylopharyngeus muscle، وال styloglossus تصير قدامهم. زين، هذا عندنا قلنا هاي فوق بعد tensor veli palatini. ها وياها tensor veli palatini، ها واضحة. طبعا عندنا هذه ال epiglottis، والفوقها ال uvula. ال uvula فوقها، ها نسيت استوى ال uvula هاي فوقها. هاش بعد ما عندنا شيء هنا، ها بعد ما عندنا شيء.